Oui. عسلامة تاتا سايا. عسلامة، شكون معاك؟ تاتا اني ميومة، انت ما تعرفنيش يا هو، اني لقيت نمرك في تليفون بابا وحبيت نكلمك. شكون بوك عاش بنتي سامحني؟ إيه ما تعرفوش حتى انت بابا راهو تاتا. هذا بوك من جاب تليفوني وقالت كي ما نعرفوش. خاطر تاتا ما هو انت مش انت يا عماد تعمل جميل وكل متاع الوجه. جميل بنيتي. جميل شكون؟ مش يا اخي، مش انت كي تبدل الوجوه نتاع العبيد وتعمل لهم حاجات جدد؟ وبوك بدل وجهي ووجهه عندي. والله ما نعرف اني كيفاش كان قبل، انت تعرفوا بابا كيفاش كان قبل وبدل وجهه عندك؟ لا يا بنتي العزيزة ما نعرفوش بوك انا. باهي ميساج تاتا، تو تولي تعرفني اني تو نجيبهولك بابا ولي اعرفه، بدلو كان تحب، هو اصلع راهو، كي تحب تزيدو شوية شعر. وانت مش عاجبك بوك خاطر اصلع؟ ليه والله اني نحبه اصلع، اما امي ديما خاطر كي صاحبها كي يجيب حذاها شعره طويل، يا اخي اني قلت علاش الخسارة، هاكي نزرعوا له ليل هو شعره يولي بابا هو صاحبها. ما يصيرش. اي بنتي مالا كيفاش، اي نزينوه باش يولي خير. بي تاتا بيبي اني كلمتك خاطر مش على خاطر بابا راهو الحقيقة على خاطري اني. بنتي قد عمرك انت؟ اي تاتا 5 سنين راهو، اما نعيش في حالة نفسية خايبة. لا بنتي تحس في روحك خايبة. اي تاتا خاطر اني حبيت نصاحب مهدي، في واحد يقرا معايا راهو، يا اخي كي مشيت. 5 سنين تحب تصاحب مهدي؟ اي تاتا ما تضمن مستقبلي، ما عادش فما برشا جيل في الدنيا. اوه بنتي مازال بكري على الكلام هي، قولي تفضلك ولا بالحق؟ ليه والله يا تاتا، ليه والله خاطر اني كي قلت له نحب نصاحبك وكل، قال لي ليه انت ماكش مزيانه كيما نحب نصاحبك زاده. الله الله على الشباب محليك. اي تاتا احنا شباب محلينا. تاتا بربي انت يا اخي شنو تنجم تنفخ هكا للعباد؟ ننفخ؟ اي انت عزيزتي شنو تحب تنفخ؟ قولي تنفخ. اني والله تاتا نحب ننفخ في شفايفي شوية وبرا مش برشا، ونحب نقص شوية لساني خاطر طويل، ديما نعمل في مشاكل بلساني. هذيك تو نعملوا فيه عاطفة بنتي لسانك. اسمعني مازال بكري عزيزتي، انت تو والله تشري عروسه باربي مزيانه كيفك هكا، خاطر انت من صوتك ظاهره طفله محليك مزيانه. اي محليني راهو اني اما اي تشري باربي محليها تلعب لها بشعرها تعملها مانيكور، علاش تنفخ شفايفك؟ لا ميساج عمل شفايفي تاتا، ونحب ربي عينيا، نحب كل يوم يوليو بلون. اذا خلينا نشوفوك اختي. نحب نولي كيما نانسي عجرم، منظمة حماية الطفولة. كيما شكون؟ نانسي عجرم. تعرفها نانسي عجرم؟ ما مغنيه مزيانه ذيك محليها، وبابا ديما يتفاجئ عليها ويقول شفت نساء. يا اخي نعرفك كنت تمقر عليا ولا كيفاش، ما فهمتش انا خاطر. ايه والله يا تاتا انت تمقرش على العباد حرام، خاطر يتمقر على العباد يمشي جهنم، واني ما نحبش نمشي جهنم، ياسر الدنيا سخونة. يا بنيتي كان ترالي بدل وجهه قد يمشي لجهنم. ميساج تاتا ميساج، اتا ربي يغفر لنا الكل هيك، وزيد اني صغيرة ربي ما يخش عليا. justement والله انا نضحك خاطر ربي مش ياخذ عليك وانا بيدي مش ناخذ عليك. بي انت ما تاخذش عليا فلوس، ما نتفاهمنا وين تنجيب لك بونبون. لا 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 ما ناخذش عليك مش الفلوس، ما ناخذش عليك، انت توا قاعدة تعمل تقول لي فيه مش ناخذ عليك، هاك l'adresse نتاعي. اتا نقول بابا يكلمك انت وقول له يجيبني لك. اي بربي قول له بوك انا ما نعرفوش منين نجيب تليفوني، كلمني بربي خليني نفهم. بي وما تقولوش على صاحب ماما خاطر تتغشش. اي لا كيفاش نقول على صاحب ماما؟ ونقول على مهدي ميسالش ما يتغشش. ليه ميسالش، يعرفوا زايدة. الله الله ومهدي هذا وين عرفته؟ ما هو في المدرسة تاتا معايا يقرا. يا شومي اي انت جيبه معايا حتى هو كان تحب. جيبه معاك اي بالكش نقولوا شفيف زاد هو. باهي عايش تاتا العزيزة محليك والله ربي يخليك. عايش انت حطيتي محليك. bye bye توا ارتاح شوية. عايشك عايش بنتي. bye bye. bye bye.